لو بتحب الأهلي يبقى أكيد قابلت جمهور الأهلي اللي بيروج وبيغني ويشيل الفريق على كتافه. ناس بتحب الكيان مش اللاعبين، ناس عندهم الأهلي أهم من النوم والأكل والشرب. النهارده هنتكلم عن جمهور هو البطل الحقيقي اللي بيكسب قبل الماتش ما يبدأ، هو جمهور الأهلي. من أول يوم اتأسس فيه النادي الأهلي وكان الهدف إنه يبقى نادي للمصريين وللطلبة وللشعب، يعني الجمهور هو الأساس. الجمهور ده يا صديقي اللي وقف مع الأهلي في السنين الصعبة لما ما كانش فيه إعلام ولا بطولات ولا فلوس. الجمهور ده كان موجود بيؤمن ويحلم ويشجع. فاكر ماتش الأهلي 2018؟ فاكر صوت جمهور الأهلي في نهائي القرن 2020؟ جمهور مش ورا الفريق لتونس والمغرب وقطر والامارات وجنوب افريقيا، ده جمهور ملوش مثيل. جمهور بيفضل يغني من اول ما يخرج من البيت لحد اخر ثانيه في الماتش. جمهور عارف قيمه الاهلي، ان هو مش مجرد نادي، ده كيان. الاهلي كان في اسوأ مستوياته لما خسر من سان داونز 5 وخسر الدوري وخسر البطولات. كان الجمهور هناك بيقول الاهلي فوق الجميع، الاهلي راجع. كل مره الاهلي رجع فيها كان بسبب جمهوره. عارف يعني ايه تلاقي جمهور للاهلي في الخليج وفي اوروبا وفي امريكا؟ جمهور بيتورث من جيل لجيل. الولد الصغير اللي بيغني اهلاوي وافتخر وهو مش عارف يعني ايه حتى تسلل، ده مش تشجيع، ده عقيده. جمهور الاهلي مش بس بيشجع، الجمهور فاهم كوره، بيحاسب الاداره وبيصنع ترند وبيقول رايه. لما الفريق محتاج دعم بيظهر. جمهور الاهلي مش اماعه، جمهور بيحمي الكيان. كل بطوله الاهلي لعبها وفي كل لحظه تعب الاهلي عداها كان في صوت جمهور بيقول اهلي يا اهلي. تحيه لكل اهلاوي بيرفع الشال ويشيل الاهلي في قلبه، وفي النهايه الاهلي دايما في القلب. سلام.